شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، ثم أما بعد. أخي المسلم، أختي المسلمة، ها هو رمضان المبارك قد انتصف، فماذا تغير في قلوبنا؟ ماذا تغير في أخلاقنا؟ ماذا تغير في معاملتنا؟ هل انكبينا على كتاب الله نقرأه آناء الليل وأطراف النهار؟ هل قمنا الليالي مع المسلمين؟ هل صلينا الصلوات مع المسلمين؟ هل قمنا مع الإمام حتى ينصرف، حتى يكتب لنا قيام ليلة؟ إن استغلال أيام شهر رمضان المبارك لهو غنيمة عظيمة، والنبي عليه الصلاة والسلام أخبرنا أنه رغم أنف ثم رغم أنف ثم رغم أنف من أدرك رمضان ولم يغفر له. ها نحن في منتصف شهر رمضان المبارك. قف مع نفسك، حاسب نفسك محاسبة جادة، أعطي نفسك وقتا تحاسب فيها أعمالك. هل فعلا تغيرت أمورك؟ هل ارتفع ميزان الإيمان عندك؟ هل استطعت أن تقف على آيات الله تبارك وتعالى؟ متى قرأت آية من كتاب الله عز وجل فدمعت عينك خشية من الله عز وجل؟ هل تأملت وتدبرت آيات النعيم والجنة؟ هل تأملت وتدبرت آيات الجحيم والنار واستعذت منها؟ هل وقفت أيها المبارك وقد انتصف شهر رمضان؟ فرمضان يمضي سريعا، لكن الموفق منا من إذا وقف في منتصفه حاسب نفسه محاسبة جادة وأحسن فيما بقي من شهر رمضان، فرمضان فرصة عظيمة.